السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رجعت لكم بحلقة جديدة اليوم إنه شلون نساوي طحينة بالبيت. الطحينة بتروحوا على السوق تجيبوها، في كثير أنا عملت دراسة عليها وشفت إنه في ناس يعني بالأسواق بيبيعوها مغشوشة، بيحطوا لها طحين وبيحطوا لها شغلات كثيرة مشان يتقلوها ويغشوها، عرفت شلون؟ ويعملوا أرباح فيها. فأنا حساويها بالبيت، ومنها بعدين بساوي المسبحة على إيدي والحمص على إيدي. فهلا شو حنساوي؟ حنحمص كاسة سمسم على نار دون الوسط بشوي، شايفين شلون؟ من تمام نحرك حوالي 5 دقايق لحتى تشقر شوي. هلا اذا حمصناها غامقه بتصير الطحينه لونها غامق وإلها طعمه قويه، فانتم على حسب الطعمه اللي بتحبوها الطحينه. فهلا انا 5 دقايق شايفين شو لونها صار؟ شقره تقريبا. فهلا هي خليها تبرد، وبالوقت هاد يكون عندي انا زيت ماله طعمه حتى استخدمه ودي يطحن وساوي الطحينه بالخلاط. هذا الزيت بذر العنب، زيت بذر العنب ما له طعمه هذا. فهذا منه معلقه ومعلقتين على حسب، انا بشوف بالخلاط قديش بدي حتى تصير معي القوام اللي بدي اياه انا تاع الطحينه. فهلا 5 دقايق نطفي تحتها ونبردهم قبل ما نجيب الخلاط ونخلطهم بالخلاط، ونضيف معلقه ومعلقتين زيت، وبيطلع احسن طحينه بالبيت وصحيه وطيبه ومغذيه ومو مغشوشه. عندي الخلاط بنحط جواته سمسمات ونخلط معلقه بننزلهم. شايفين شلون صاروا معجونه؟ صاروا ناعم. هلا شوي شوي بنحط الزيت لحتى يصير القوام اللي بدنا اياه. شايفين شلون صار سائل؟ فبنزل البودرة تبع السمسم لجوا، خليها تتخلط. صارت حلاوة. هاي صارت طحينة ولا أحلى منها. شايفين شلون؟ بدكم إياها مريقة بتصير مريقة، بتحطوا لها شوية زيت تاني. هلا هي حوالي معلقتين 3 زيت لكاسة سمسم، وهي صارت أحلى طحينة. شايفين شلون؟ بدكم إياها غامقة معناتها بدكم تحمصوا السمسم أكثر. هذا تحميص 5 دقايق على نار دون الوسط بشوي مع التحريك الدائم. هاي أحلى طحينة سويناها بالبيت. أنا بحب دائما يكون تم البريق أو تم الوعاء اللي بحط فيه الطحينة عريض، مشان إذا سمكت أو جمدت حركها، فوت معلقة وحركها منيح. إن شاء الله تعجبكم الحلقة، تستفيدوا منها وتدعونا، ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.